أهلين ماما. كيفك ماما؟ الحمد لله تقبلني. شو بدي اقول لك حازم، تعال ماما خلينا نقعد شوي. لا يا حبيبتي، وين نور؟ بدي اشوفها. هي هنيك والدنيا قايمة وقاعدة. خليني بس عايدة بكلمه. بس عايدة بكلمه. عادي مبسوط الزلمة، انا كمان طالع لف. خدني معك امي، حانجلط انا. يلا. كل عام وانت بخير يا بابا. انت بخير ماما. حبيبتي. كيفك؟ كيف صحتك؟ تمام. شايف شو مبسوطين؟ بيجننوا. المهم عندي نور تكون مبسوطة. مبسوطة أنت؟ كثير بابا. إن شاء الله العمر كله يا بابا. يلا نايا، أنا دقيقة وبرجع. ها؟ انزلي بابا انزلي. يلا روح لعبي مع رفقاتك.